الطيور خرجت عن السيطرة وبدأت تهاجم البشر. بنت في استراليا وكانت عايشة في منطقة ريفية، كانت بتتمشى هي وصاحبتها وفاتحة بث مباشر على صفحتها، والأجواء جميلة وماشية والدنيا طبيعية خالص ومفيش أي حاجة خالص. لكن فجأة يهجم عليها طائر جارح مرة واحدة وبدون أي سبب، ويتسبب في اقتلاع قرنية عينيها. والموضوع سبب رعب للناس اللي كانت عايشة في المنطقة دي تحديدا، ما كانوش عارفين ايه اللي حصل وخلى الطائر ده يهجم على البنت.